صح ليكيب. هذا هو كمل الماتش تاع البي اس جي كونتر مانشستر سيتي. بي اس جي ربحت 2-0 ولا سيتي اللي خسر 2-0 وحده فيهم، باسكو سيتي ما ميريتي با تخسر 2-0 كيما هكا. لعبوا مليح، لعبوا مليح، سيرتان جوار لعبوا مليح، سيطروا في الماتش. مي بون البي اس جي كانوا بلو رياليست وهما اللي ماركاو وداو مع لافان لي 3. امنوا باللي دركا سيتي بعد ما لا دوزيام جورني تاع لا ليغ دي شامبيون مكلاسي 3، تما كنت تحبس كيما هاك ما كاليفيوش البروشان تور. فوالا درك ندخلوا لي ستاتيستيك. بروميير ميطون بي اس جي 48% دو بوسيسيون دو بالون، عندهم 4 تير 2 كادري. سيتي 52 7 تير 3 كادري، بلا ما نحسبوا لي سونتر 14 سونتر 14 سونتر. لا ماجوريتي جاو على محرز. اللعب اللي تاع سيتي كان سورتو في الماتش كاع يتلعب سورتو على جهه محرز. كانوا يلعبوا في بروميير ميطون تاني شويه كثر محرز وشويه غريليتش، مي محرز بور مو هو الميور جوار تاع سيتي. عيا يسونطري عيا هذيك ما ماركاوش. داير بي اس جي ما في لي دو تير تما كادري ماركاو واحد، تما ابار سا ما دار والو. كانوا يلعبوا بون لعبوا بروميير ميطون مليح، مي سورتو كانوا يلعبوا لي كونتر اتاك. منهم البيت اللي ماركاه ادريسا جاي في لا 8 مينوت. محرز بالك شويه كان طايق يدير حاجه، مي بون لا غالب. بصح من هذاك البيت لعبوا شويه مليح، ما عاد ولاو تامن في لا ديفونس، يلعبوا غير لي كونتر اتاك غير في جهه البي اس جي. فوالا مع جات كيما يقول لك جا لو تورنو دو ماتش. لو تورنو دو ماتش في الدقيقه 25 ستيرلينغ يضربها بكوتات، تضرب لا ترونسفيرسال، تجي عند برناردو سيلفا وحده ما نقولكوش 6 متر، بالك في 3 متر يضرب غير يدخلها، غير يدخل نابورت كل جوار غير يدخلها تدخل. هو دخلها ضرب ترونسفيرسال وراحت. ما نقول لكم داروا لهم الكريكري، ما نقول لكم داروا لهم الفودو، ما نقول ما على باليش. المهم هذاك هو لو تورنو دو ماتش، كيفاش ما يماركيوش فيها او نيفو كيما هاك. بروميير ميطون بون كملوها 1-0 البي اس جي، علما باللي لاربيت كان شويه متسامح مع السيتي. الواحد يقول صح، سورتو مع دوبرين. في الدقيقه 39 نورمالمون دوبرين يخرج بكارطون روج، وبصح لاربيت عطالو كارطون جون برك اللي كان قريب راح يكسر الرجل تاع ادريسا جاي. يقولوا بالك ماشي بالعاني ولا، بصح كي تشوف الرالونتي خاوتي نورمالمون لاربيت يروح يشوف لافار ويعطيلو كارطون روج. سلكلها حتى هو تما كون عطاه كارطون روج ولا كي خلاه كيف باسكو دوبرين اليوم ما شفناش، ما دوبرين كاع ما دار والو، ما بانش كاع كي هو كي ستيرلينغ. غريليتش في الدوزيام ميطون تاني ما بانش. بون هو كاع نقولوا هذا الدوزيام ماتش تاعو تاع لا ليغ دي شامبيون في لا كارير تاعو بالك لا غالب. ابار محرز خاوتي سمحوا لي، ماشي باسكو تا وليدنا، مي محرز دار اللي عليه، بصح ماشي لا غالب ما يعطيكش يدير كلش. حاصل فوالا دوزيام ميطون دخلوا كذلك. سيتي دخلت اونكور بلوس ما ولا بها يزيغاليز. كي تشوف لا بوسيسيون دو بالون سيتي 57 57%، 9 تير 4 تير كادر هكذاك والو. والبي اس جي 43% 2 تير 1 سول كادري. لي كادري تاع ميسي اللي ماركا. ميسي خاوتي ما عندنا ما نقولوا، ميسي هو ميسي. بوت ما عندنا ما نقولوا. 74 مينوت الا تيجوا تروحوا تشوفوه يا خاوتي واش نقول لكم، ما اون سول اكسيون هذاك هو. ابار سا بي اس جي ما داروش دوطر زاكسيون ولا اتاك، كانوا يلعبوا غير لا ديفونس لي كونتر اتاك. نيمار ما شفناش بزاف، امبابي تاني بور مو الميور جوار دو ماتش هو ادريسا جاي. دار خدمته، ماركا بيت دار خدمته، وعاون بزاف ديفونسور اللي كان شاد محرز، باسكو محرز شاك فوا كان يفوت، مي هو كان اون كوفرتور. شعل الاكسيون تما جينا بزاف محرز، حتى هو محرز بان طري بيان، مي شعل الاكسيون عاون صاحبو، كانوا دايرين زوج عليه. الوغ دو كوتي بي اس جي نجم نقول لكم ادريسا جاي فيراتي تاني بور برومي ماتش تاعو اللي ولا لعب بيان كيما العاده، وميسي اللي البيت تاعو.
جهه السيتي نقول لكم انا بور موا محرز في لاطاك. ابارسا بارسا ما نقول، ما نكذبش عليكم، ما كنتش نشوف بزاف لي جوار تاع سيتي باسكو كانوا كاع يضيعوا، سورتو دو بروين، برناردو سيلفا اللي راه طاح، وستيرلينغ يا خويا متسامح معاه بزاف. غريليتش بان شويه بروميير ميطون. هذه هي خوتي. كان كاين نوتر جوار ثاني يلعب اليوم لا ليغ دي شامبيون واسمو بن ناصر مع ميلون، كانوا رابحين 1-0 حتى اللي خرج في لا 80 مينوت. غريزمان ماركا ليغاليزاسيون 87 ومع زادوا لهم ان دوزيام بينالتي سواريز اللي خلات لاتليتيكو تربح، علم بلي كان عندهم كارطون روج ميلون اسي. البروشان ماتش تاع سيتي لعبوا مع بروج في بروج، لازم يديروا سكور باه ما يهربوش عليهم، والبي اس جي تزيد تريسوفي لابسيش. هذا ما كان خوتي. واش نقول لكم، من البالك غدوه ان شاء الله ندير لكم نوتر فيديو. اتهلاو في رواحكم والسلام عليكم.